تحية وسلام من سويداء الجنان إلى إخواني الأحبة وطلبة للمدارس الإسلامية. هذا من الفرح والسرور والحبور إخوتي، ومن فضل الله سبحانه وتعالى الذي وفقني للمحادثة معكم بلغة عربية ولتقديم التعبيرات الجديدة المستعملة في كتاب صور من حياة الصحابة المؤلف للدكتور عبد الرحمن رافد باشا. فأردت مناسبا أن أقدم إلى بين أيدي طلاب المدارس الإسلامية الذين يتذوقون اللغة العربية والذين يريدون المهارة في مجال اللغة العربية، فأردت مناسبا أن أقدم إلى حضورهم وإلى جنابهم التعبيرات والجمل التي توجد في هذا الكتاب، يعني في كتاب الصور من حياة الصحابة المقرر في مقررات دار العلوم ندوة العلماء. ولا شك أن هذا الكتاب يهذب ويؤدب الإنسان، ورغم ذلك الطلاب إنهم لا يعتنون ولا يحتفلون بقراءة ومطالعة هذا الكتاب. فإنني أشكر في هذه المناسبة الأخ الكبير حسان الدين الندوي الذي هو حفيد للأستاذ برهان الدين السنبهلي القاسمي تغمده الله برحمته الواسعة، الذي هو ابن للأستاذ نعمان الدين الندوي الأمين العام لمعهد الدراسات العلمية في دار العلوم ندوة العلماء. فإنه شجعني وركز عنايتي على تقديم العبارات ولا سيما التعبيرات الجديدة في هذا الكتاب، يعني في كتاب صور من حياة الصحابة. فإنني تقبلت دعوته وبدأت هذا السفر بمطالعتي وبتقديم هذا الدرس الأول. الشيخ عبد الرحمن إنه بدأ هذا الكتاب بدرس أنس بن مالك الأنصاري. إنكم تعلمون أن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه إنه كان خادما لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فالدكتور عبد الرحمن باشا إنه ملأ هذا الدرس بكثير من التعبيرات الجديدة. إنكم لا تجدون مثل تلك التعبيرات، مثل تلك المصطلحات الجديدة العربية في كتاب آخر. فلا شك إنكم تقرؤون وتطالعون كتبا أدبية مختلفة، مثلا مختارات من أدب العرب، وكذلك الأدب العربي بين أرض ونقد، وكذلك القرة الراشدة. إن هذه الكتب مقررة في مقررات ندوة العلماء، ولكن مسؤولي ندوة العلماء إنهم قرروا أيضا هذا الكتاب، يعني صور من حياة الصحابة. إنني أريكم هذا الكتاب، هذا من صور من حياة الصحابة. نعم هناك جوال، فإنني لست قادرا على إرائكم، فاستمع. صور من حياة الصحابة، صور من حياة الصحابة. إن هذا الكتاب مملوء بتعبيرات جديدة، بتعبيرات جذابة يحتاج إليها كل من يطلب العلم، كل من يريد المهارة في مجال اللغة العربية، فعليهم أن يطالعوا هذا الكتاب مرارا وتكرارا. فنظرا إلى أهمية هذا الكتاب إنني أردت أن أقدم بعض العبارات وبعض التعبيرات إليكم أيها الإخوان. فإنني اليوم أبدأ الدرس الأول الذي يشتمل على حياة أنس بن مالك الأنصاري رضي الله تعالى عنه. أولا أقرأ العبارة: بسم الله الرحمن الرحيم. أنس بن مالك الأنصاري رضي الله تعالى عنه: اللهم ارزقه مالا وولدا وبارك له. من دعاء الرسول صلى الله عليه وسلم. إن النبي صلى الله عليه وسلم دعا لخادمه أنس بن مالك الأنصاري رضي الله تعالى عنه: اللهم ارزقه مالا وولدا وبارك له. فإنكم تعلمون أن الله سبحانه وتعالى قد رزق أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه كثيرا من الأولاد وكثيرا من الأموال حتى اغتبط الدنيا. نعم.
إخواني استمعوا إلى ما أقدم من هذا الدرس. كان أنس بن مالك في عمر الورد حين لقنته أمه الغميصاء الشهادتين، وأترعت فؤاده الغض في حب النبي الإسلام محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام، فشغف أنس به حبا على السماع، ولكن هناك كتب على السمع ولكن الأصح على السمع، فشغف أنس به حبا على السماع ولا غرو، فالأذن تعشق قبل العين أحيانا، وكم تمنى الغلام الصغير أن يمضي إلى نبيه في مكة أو يفيض الرسول الأعظم عليهم في يثرب ليسعد برؤياه ويهنأ بلقياه. لم يمض على ذلك طويل وقت حتى صار في يثرب المحظوظة المغبوطة أن النبي صلى الله عليه وسلم وصاحبه الصديق في طريقهما إليها، فغمرت البهجة كل بيت وملأت الفرحة كل قلب، وتعلقت العيون والقلوب بالطريق الميمون الذي يحمل خطى النبي صلى الله عليه وسلم وصاحبه إلى يثرب. أخي، إنني قد قرأت صفحة واحدة فقط، وإنني قد أشرت هناك كثيرا من التعبيرات المستعملة في الصفحة الأولى. مثلا أولا هناك عمر الوردي صاحب الكتاب إنه يستعمل لصغر السن، يعني الطفل حينما يكون في صغر السن فإنه يستعمل لذلك التعبير عمر الوردي. أنا في عمر الوردي، أنا في عمر الوردي، يعني أنا في صغر سني. نعم، أنا في صغر سني، يعني حينما أكون صغيرا فيستعمل هذا التعبير، يعني في عمر الوردي. فعليكم أن تستعملوا هذا التعبير في جملكم حينما كان طفلي أو حينما كان ولدي أو حينما كان أخي في عمر الورد، إنني قد بعثت إلى مدرسة علمية للحصول على العلوم، فاستعمل هذا التعبير عمر الورد يستعمل لصغر السن. نعم. حين لقنته أمه الغميصاء الشهادتين، لقن معنى يعني حينما علمت، لقن أي علم. نعم. وأترعت فؤاده الغض، وأترعت أي أترع أي ملأ، أترع ملأ. نعم، ما شاء الله، ما أحسن التعبير هذا، وما أحسن هذه الجملة. وأترعت فؤاده الغض، ما شاء الله. حينما يستمع أي طالب له ذوق باللغة العربية فإنه يبتهج وإنه يفرح بسماع هذا التعبير. وأترعت فؤاده الغض، ما شاء الله، ما أحسن التعبير هذا. وأترعت فؤاده الغض أي ملأت أمه الغميصة فؤاد أي قلب أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه الطيب بحب النبي صلى الله عليه وسلم. فعليكم أن تستعملوا هذا التعبير، أترعت. نعم أخي، هذا كتاب صور من حياة الصحابة. نعم، هناك طالب إنه قد سألني ما اسم هذا الكتاب. نعم، هذا صور من حياة الصحابة، صور من حياة الصحابة للدكتور عبد الرحمن رافد باشا. فعليكم أن تشتروا هذا الكتاب وتطالعوا مرارا وتكرارا. نعم، العلماء الباهرون في مجال اللغة العربية إنهم يركزون عناية الطلاب على قراءة ومطالعة هذا الكتاب مرارا وتكرارا. وأخي حسان الدين الندبي إنه قد عطف عناني إلى مطالعة هذا الكتاب أيضا، وإنه ركز عنايتي على تقديم الدروس تدريجا فتدريجا إلى إخواني للمدارس العربية. نعم أخي. وأترعت فؤاده الغض أي ملأ، أترع أي ملأ. ملأت قلبي بحب أمي، ملأت قلبي بحب أمي. فترجم إلى لغة عربية أخرى، أترعت قلبي، أترعت فؤادي. الفؤاد يعني القلب، أترع معناه يعني ملأ. نعم، أترعت فؤاده الغض بحب النبي صلى الله عليه وسلم. نعم، استمعوا إخواني، أترع يستعمل بصلة باء، أترعت فؤاده الغض بحب النبي،
بحب النبي صلى الله عليه وسلم، بحب الله تعالى، بحب القرآن، يا أيها الطلاب عليكم أن تترعوا قلوبكم فؤادكم بحب القرآن، بحب النبي صلى الله عليه وسلم. فعليكم أن تستعملوا حينما تقدمون الخطب العربية، فعليكم أن تستعملوا هذا التعبير، يعني أترعت فؤاده الغض. يا أيها الطلاب عليكم أن تترعوا فؤادكم بمطالعة الكتاب، بتلاوة القرآن الكريم، أي تملأوا قلوبكم. نعم. وكذلك هناك أخي، فشغف أنس به حبا على السماء. فشغف، ما شاء الله، ما أحسن التعبير. عليكم أن تكتبوا في كراستكم الجيبية، نعم، وتحفظوا وتستحضروا وتستعملوا في جمل مختلفة، نعم، في المدرسة وخارج المدرسة، حينما تكونوا في أي مدرسة أو في أي مجال أو في أي مكان، فعليكم أن تستعملوا هذا التعبير. فشغفت بالكريكيت، إنني شغفت بحبك. عليكم أن تستعملوا لمحبوبتكم. عليكم كيف حينما تكتب الرسالة إلى محبوبتكم، فعليكم أن تكتب هناك يا حبيبتي أنا مشغوف بحبك. نعم. فشغف أنس به حبا. نعم. استعملوا أيها الطلاب. شغف صلته باء. فشغفت بكتاب القراءة الراشدة، فشغفت بمطالعة كتاب الصور من حياة الصحابة. إنني شغفت برؤية الأستاذ سيد الرحمن الأعظمي الندبي. إنني شغفت بالذهاب إلى دار العلوم ديوبند. إنني شغفت بزيارة ندبة العلماء. فهذا اللفظ الشغف يستعمل بصيغة باء. فأنا مشغوف بحبك، فأنا مشغوف بزيارتك. نعم. فشغف باء، يعني شغف أنس به حبا على السماء. فهذا اللفظ يعني فيه مبالغة، يعني إنني أحببت حبا كثيرا. فلفظ الحب حينما يتبدل إلى تعبير آخر فيستعمل شغف. نعم. ولا غرب، أي ولا عجب، فالأذن تعشق قبل العين أحيانا. أخي، هناك استعمل التعبير ليسعد برؤياه ويهنأ بلقياه. نعم. سعيد يسعد، إنني أريد أن أسعد برؤيتك، إنني أريد أن أسعد بلقياك، إنني أريد أن أسعد بزيارة ندبة العلماء، إنني أريد أن أسعد بزيارة أخي الكبير، إنني أريد أن أسعد. نعم. فأسعد، سعيد، يسعد، معناه أكون ذو حظ، أكون صاحب ذي حظ. نعم. الطالب الذي له حظ وافر، فإنه يفرح بعدما يلقى طالبا كبيرا أو بعدما يلقى أستاذا عظيما. فاستعمل هذا التعبير ليسعد برؤياه. نعم. ويهنأ بلقياه، كلاهما كلتا الجملتين واحدتان. نعم. نعم. هناك تعبير آخر، لم يمض على ذلك طويل وقت. نعم. لم يمض على ذلك طويل وقت، ما مضى على هذا طويل وقت. نعم. هذا أحسن التعبير أخي. لم يمضي، هذا التعبير يستعمل حينما للعجلة، للاستعجال. نعم. للاستخبار عن قلة الوقت. لم يمضي على ذلك طويل وقت، أي ما مضى على ذلك طويل وقت، على ذلك الفكرة. نعم. على تلك الفكرة، حتى صار في يثرب المحظوظة المغبوطة. ما شاء الله، ما أحسن التعبير هذا. حتى صار في يثرب المحظوظة المغبوطة. نعم. استعملوا هذا التعبير، المحظوظة بالظو طازا. حتى صار أي دخل، صار معناه دخل، حتى دخل في يثرب. نعم. لم يمضي على ذلك طويل وقت، يعني ما مضت مدة طويلة، ما مضت مدة قصيرة، ما مضت مدة قصيرة. فإن هذه الجملة تدل على الاستعجال. نعم. لم يمضي على ذلك طويل وقت حتى سرى، أي حتى دخل هذا الخبر
في يثرب المحظوظة المغبوطة. نعم، استعملوا واكتبوا هذا التعبير، المحظوظة المكتوبة. إنني مشغوف بزيارة دار العلوم ندوة العلماء المحظوظة المغبوطة. المحظوظة أي المغبوطة، كلاهما واحد. المغبوطة أي يغتبط بندوة العلماء كل فرد، كل من هب ودب يغتبط بدار العلوم ديوبند التي هي أزهر الهند. كل من له كل من يهب ودب، كل من له عقل وشعور، كل من له شغف بزيارة دار العلوم ديوبند، فإنه يستعمل هذا التعبير. إنني دخلت في دار العلوم ديوبند المحظوظة المغبوطة. المغبوطة يعني يغتبط بدار العلوم ديوبند كل فرد، يغتبط بدار العلوم ديوبند العرب والعجم، يغتبط بدار العلوم ندوة العلماء العرب والعجم. فاستعملت هذه الجملة حتى صار يثرب المحظوظة المغبوطة. المغبوطة يعني يغتبط بندوة العلماء أو بدار العلوم ديوبند أو بمعهد كبير كل من له إلمام بتلك الدار. أن النبي صلى الله عليه وسلم وصاحبه، نعم أخي، فغمرت البهجة كل بيت. ما شاء الله، ما أحسن التعبير، غمرت البهجة كل بيت. نعم، غمر أي ساد يسود سودا، ساد. نعم، ساد إيش فهمتم؟ ساد أظل يظل، أظلت السماء، وكذلك ساد يسود معناه يعني في لغة أردية شهجانا. نعم، فهناك فغمرت البهجة كل بيت أي سادت البهجة. البهجة معناه الفرحة، الحبور، السرور. نعم، البهجة. ما شاء الله، صرت مبتهجا أشد الابتهاج، मेरा दिल बाग बाग हो गया. نعم، هناك طالب إنه حينما سئل استعمل هذه الجملة मेरा दिल बाग बाग हो गया، فإنه قال صار قلبي بستانا. كيف هذا؟ نعم، صار قلبي بستانا. هذا تعبير ليس من العرب، هذا تعبير عجمي. نعم، صرت مبتهجا أشد الابتهاج، صرت مبتهجا أشد الابتهاج، मेरा दिल बाग बाग हो गया. نعم، صرت مبتهجا أشد الابتهاج، فاستعملت هذه الجملة. نعم، غمرت البهجة كل بيت أي سادت البهجة، أي ساد السرور، سادت كيفية الحبور على كل بيت، وملأت الفرحة كل قلب. نعم أخي، غمرت البهجة كل بيت وملأت الفرحة كل قلب. ما شاء الله، ما شاء الله، عليكم أن تستحضروا وتحفظوا هذه الجمل أخي، هذه التعبيرات الجديدة ما شاء الله، وعليكم أن تستعملوا في خطبكم العربية حينما تخاطبون العرب، حينما تخاطبون العجم، حينما تخاطبون العلماء، حينما تخاطبون الطلاب للمدارس العصرية، للمدارس العلمية، للمدارس الدينية، فعليكم أن تستعملوا في خطبكم هذه التعبيرات الجديدة. أيها الإخوان، حينما شاركت في حفلتكم فغمرت البهجة في قلبي، فغمرت البهجة قلبي وملأت الفرحة قلبي. نعم، كيف؟ ما شاء الله. فكل من يستمع إليكم فإنهم يبتهجون. ما شاء الله، ما شاء الله. من أين جاء هذا الشيخ؟ سلام عليكم يا شيخي، سلام عليكم. فإنهم يتصافحون بعد الفراغ من الحفلة. سلام عليك، سلام عليك، سلام عليكم. من أين أتيتم بمثل هذه التعبيرات الجديدة؟ فإنهم لا يعلمون أنكم استلقتم هذه التعبيرات والجمل الجديدة من كتاب هذه الصور من هذه الصحابة. نعم، فعليكم أن تستعملوا هذه التعبيرات. وأولا عليكم أن تكتبوا في كراستكم الجيبية وتحفظوا وتستعملوا حينما تخاطبون كل من يفهم اللغة العربية. نعم، فقط هناك جملة واحدة. نعم، تعبير واحد باقي. تعلقت العيون والقلوب بالطريق الميمون، بالطريق المبارك. نعم، الطريق الميمون، الطريق المبارك الذي يحمل خطى النبي وصاحبه إلى يثرب. خطى يعني قدم. نعم، الطريق الميمون الذي يحمل خطى
بالطريق الميمون التي الطريق يستعمل تأنيسا وتذكيرا. نعم، الطريق الميمونة، الطريق الميمونة، الطريق المباركة. نعم، طيب، الطريق الميمون، الطريق المبارك، كلاهما مستعملان. نعم، الطريق الميمون أي الطريق المبارك الذي مشى النبي صلى الله عليه وسلم حينما هاجر إلى أرض المدينة، مشى في ذلك الطريق، فاستعمل هناك الطريق الميمون الذي يحمل خطى معناه قدم، الذي يحمل خطى النبي صلى الله عليه وسلم وصحبه. أخي، فإنني ألتمس منكم يا إخواني وأحبائي، عليكم أن تستعملوا هذه التعبيرات وتكتبوا في كراستكم الجيبية. وإن كنتم من المدرسين، وإن كنتم من القائمين بالدراسة العربية، بدراسة الكتب الأدبية، فعليكم أن تستعملوا هذه التعبيرات حينما تخاطبون إخوانكم، حينما تخاطبون أساتذتكم، حينما تخاطبون بمناسبة النادي العربي. نعم، فإن شاء الله فتغمر البهجة وتملأ الفرحة المدرسة وقلب كل من يعيش في تلك المدرسة التي تكون فيها مدرسا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله إلى اللقاء، إن شاء الله سألتقي غدا إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.